كسار وخر الميرة وتعال افتح الباب انت. افتح الباب انت كسار افتح الباب يلا. شاطر عليك شاطر. ضيوفي هذا كسار بعد سبدي، هذه كميرة، هذيك سالي. يلا حيهم يا هلا شغله خيمة يعني صراحة مطرود ضبطنا والله حافظ لنا حافظ يجزاه خير. اي لا شوف بستعرض اي تسحبه كان يفتح اي لا شغل تمام. الحين نجيب لك قهوة وعلوم. لا ما بعربية قهوة عادية ما يشرب عربية. جاك بغيت حاجة خلاص يلا تعال احنا قهوة والله نجي شفت جبنا شفت قهوة أميرة يلا الله يكرمكم صح. لا ما تصبين أميرة أنا بصل جيت المحل اللي تصبين اقعدي هناك انا اصبي بعد الدنيا قهوية. تعال قهوة والعافية تعال خلاص ضيفناكم يلا روحوا يلا كسار يلا انت حريمك يلا. هو مشاكل اللي بيني انا وياه يجلدن لكن اذا قلت يذن ابو 10. وقف اذن يلا 1 2 3. ايوه امسكيه ايه قربي معليش امسكيه ايه اسحبيه خير الطيح لا طيح اصبر يدفع حسيش طيح شفت نجس يلا عدله اي منه امسكيه عدله اسحبه ايوه بعد اربط عليه كعبون خله خراب لا تطيحهن. تعال بوسي تعال منا صور بسرعة لا تقضي بوسه